عاجل في سوريا، قصف المدن وتحويلها إلى رماد وهدمها على رؤوس ساكنيها. عاجل، استشهاد مليون سوري في سوريا، أغلبهم من المدنيين ومن طائفة واحدة محددة. عاجل، تهجير قسري وجماعي وممنهج في كافة أنحاء سوريا إلى إدلب. أوه، تهجير 12 مليون سوري إلى خارج سوريا. لحظة لحظة، مجازر الكيماوي في دوما والغوطة وخان شيخون. مجازر ممنهجة في كافة أنحاء سوريا، منها مصورة ومنها غير مصورة. عاجل، مقتل شخص في الساحل السوري على أيدي مجهولين. لا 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 لا، لا. شو هالإبادة هاي؟ في طائفة مستهدفة من هاي الشيء اللي عم بيصير. والله مجازر، شو هاد بحق المدنيين يا أخي؟ شو هاد؟ يلا على الشارع، بدنا نعمل ثورة مضادة. يلا على الشارع. هلا بدنا نتحرك هلا، كلياتنا يلا قوموا، روحوا روحوا.